السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناه. اليوم بغيت نحضر معكم les épinards على الطريقة ديالتي، وراه كلشي كيدير بحالها. المهم عندي هنايا درت مقله، شديت les épinards، غسلتهم مزيان ورقدتهم في الماء ما عرفت شحال، فيه قطيره تاع الخل، خليتهم شحال وغسلتهم مزيان وقطعتهم بحال هكايا. هانتوما ماشي صغيورين وماشي كبار بقاو. صافي، دابا درت معاهم واحد جوج ضفيرات تاع الثومه ودرت معاهم شوية تاع زيت الزيتون وخليتهم، ما نخليهم حتى يهبطوا مزيان، وديك الساعة نقول لكم اش غندير معاهم. هنايا بعد ما تشحرات لينا، هانتوما كي كتشوفوا راه دابت مزيان كاع ديك الكمية كامله، شوف شحال فيها، دابت مزيان وتشحرات مع ديك الثومه. دابا غادي نضيف ليها شوية تاع الملحة، وما تكثروش الملحة، راه اصلا les épinards مالحين. درتها شوية الملحة والبزار، شوية تاع القزبر والمعدنوس باش يعطي المذاق زوين فيها. صافي، وهنايا غادي نخليوها طيب، ياك طيب مزيان، ماشي طيب مزيان، المهم غير تشحر ديك العطريه تدخل فيها مع داك القزبر والمعدنوس. صافي، وغنزولها باش ندير الدجاج. صافي، هنايا زولت انايا ديك les épinards، ونفس المقله درت فيها الدجاج تاع طريفات. بغيتو ديروا الصدر ديرو، بغيتو ديروا الفخذ ديرو، المهم انا درت الدجاج. غنخليه دابا يتشحر مزيان حتى يولي اللون ديالو عاطي الحموره، عاد باش غادي نحيدو. هنايا بعد ما تشحر لينا الدجاج حتى ولا اللون ديالو، هانتوما شوفوا كي ولا اللون ديالو محمر، درت عليه ديك les épinards اللي طيبت، ها هي. صافي، دابا اخر اضافه هي هذه ال crème fraîche. هاد ال crème fraîche راه ما نقولش لكم البنات، راه هو اللي كيعطيه ديك المذاق زوين وكيجي فن. هانتوما البنات شوفوا كي كيجي زوين، راه ما نقولش لكم، راه دقت غير شوية من داك la sauce راه جا واحد البنان فيه ما كتصورش على البال، زوين بزاف. الا درتو les épinards لوليداتكم ديروا لهم crème fraîche، راه زوين وفيه الفيتامينات وكلشي كيجي بنين. هو اللي الصراحة هو اللي كيجي مع les épinards هو ال crème fraîche، كيجي زوين. ودابا مع الدجاج، انا في العود ما ندير الدجاج بوحدو و les épinards بوحدهم، خلطهم بجوج، ولكن بشرط ان الدجاج ضروري خاصكم تحمروه في المقله بوحدو، يتحمر عاد باش تضيفوا عليه داك les épinards اللي طيبتوه. واخر اضافه هي ال crème fraîche. هنا اللي بغى يدير الفرماج يديرو، اللي ما بغاش ما يديروش. انا حيت عندي هنايا سلقه الروز، هذا راه هذا البنات، هذا راه الروز بسمتي، ها هو. شوفوا كي كيجي، حيت ملي كيتسلق كيجي مشوك، كيجي زوين. ما عرفتش كيبان لكم مزيان حيت مدايره. هذا الروز بسمتي سلقته، ودابا غادي ندير ليه la sauce تاع الفرماج، هي اللي غادي نحط مع هذا الطبق للدراري في الغدا، كيجي زوين وخفيف ليهم حتى شوية على المعدة من دوك ليدانات بزاف. هنا راه ما كاينش ليدان، دايرة غير زيت الزيتون. دابا غنخليه يطيب حتى يبدا شوية تختار ديك la sauce البيضة تاع ال crème fraîche تختار. صافي، ديك الساعة غادي نطفي عليه ونخليه يرتاح عاد باش نقدمو. هذا الروز ديالنا تاع بسماتي اللي سلقناه، درت معاه la sauce تاع الفرماج، ياك ما درتش فيه معاه كاع الفرماج محكوك، وزدت فيه واحد القريصه د الملحة حيت كان مسوس شوية، حيت هاد la sauce راه فيها الملحة. صافي، والفرماج ما درتوش انا كاع، درت غير la sauce وليها درت ال crème fraîche. صافي، هذا هو الروز ديالنا، ها هو وجد. شوفوا كيجي مفوق، كل حبه بوحدها، ما جا لا معجن لا والو. صافي، هذا هو الطبق ديالنا، ونتلاقاو في التقديم. هذا هو الطبق النهائي ديالنا. شوفوا كي كتجي ديك la sauce تاع ال crème fraîche مع les épinards، شوفوا كي كتجي خاثره وزوينه تبارك الله، جا غزال والمذاق راه ما نقولش لكم. وهذا الروز هذا اللي صايبنا جا زوين. صافي، واللي بغى يرافقو بشي حاجة اخرى بشلاضه ولا يرافقو بشي حاجة اللي بغى. صافي، ولا تخليوه غير هكا حتى هكا راه كتجي وجبة زوينة مع salade de fruits مع ولا dessert. المهم نتوما كل واحد شنو بغى يدير. صافي، راه كيجي زوين حتى هكا، كيجي زوين. كنتمنى تدعموا القناة وديروا like و commentaire، واللي ما ابونيش يتابونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.